Audio Jungle. Salam alaikum. Dans une nouvelle vidéo de l'explication du modèle d'algèbre linéaire. Donc, dans la vidéo, on va commencer d'expliquer le troisième chapitre, qui est la diagonalisation des matrices. Donc, le plan est de Donc, dans la vidéo, on va voir une introduction générale à la diagonalisation. On va voir la diagonalisation des matrices linéaires diagonales. يعني كيفاش كنديروا la diagonalisation لشي matrice اللي هي diagonale. Donc, نبداو على بركة الله. Donc, pour l'introduction, on pose la matrice liée carré. Donc, la matrice A liée moins 1, 1, 0, 2. Donc, supposons طلبت منك تحسب لي A au carré. دونك حنا متفقين على واحد الحاجه باللي راه الا بغيت تحسب A au carré راه ماشي كنمشي نشد هاد لي كويفيسيون اللي كاينين وكنرفعهم او كاري، يعني نشد هاد الكويفيسيون ناقص واحد ونرفع او كاري وهاد الصفر نرفع او كاري وهاد الواحد او كاري وهاد جوج او كاري. لا، متفقين على هاد القضيه بلي في لي ماتريس الا بغيت البويسونس ديالها يعني نحسب ا اس شي حاجه راه ماشي كنشد هاد لي كويفيسيون وكنبدا نرفع فيهم اس داكشي اللي بغيت. لا، ا او كاري في هاد لو كا راه هي ا فوا ا. الا بغيت ا او كاري خصني نشد لا ماتريس ديالي ا ونعاود نضربها في نفسها. دونك ا فوا ا. دونك حنا كاملين دابا حاليا خصنا نكونوا كنعرفوا البرودوي ماتريسيال. دونك ا فوا ا غتعطيني هاد الريزولطا. دونك افترضوا عاوتاني قلت لك حسب لي ا اس 3. دونك الا قلت لك حسب ا اس 3 راه هي ا في ا في ا، سكيل فيكو راها ا او كاري في ا. دونك ا اس 3 راه هي ا او كاري في ا، يعني الا بغيت نحسب ا اس 3 خصني نكون ديجا حاسب ا او كاري، وهذيك ا او كاري نعاود نضربها في ا باش تولي ا اس 3. دونك هاد ا او كاري غادي نعاود نضربها في ا. دونك هي تعطيني واحد الريزلطه اللي هي موان 1 3 0 8. دونك افترضوا عاوتاني مثلا قلت لك حسب لي ا اس 4. دونك باش تحسب ا اس 4 راه هي ا في ا في ا في ا في 4 المرات، يعني ا اس 3 نعاود نضربها في ا. دونك باش نحسب ا اس 4 خصني ديجا نكون حاسب ا اس 3 باش نعاود نضربها هي نفسها في ا. دونك هاد ا اس 3 اللي عندي هنايا غادي نعاود نضربها في لا ماتريس ا ديالي. دونك هي تعطيني واحد الريزولطا. دونك افترض معايا دابا تحسب لي ا اس 30 ولا ا اس 40. دونك ا اس 30 خصك تكون ديجا حاسب ا اس 29، وديجا باش تكون تحسب ا اس 29 خصك تكون ديجا حاسب ا اس 28. دونك سكي فيك يولي عندك هادشي كيبان لك امبوسيبل تحسبو، حيت تقدر تغلط وسط الكالكول. دونك من هنا كنستنتجو بلي راه امبوسيبل اننا نرفعو البويسونس انيام ديال شي كويفيسيون ديال لي كويفيسيون ديال واحد لا ماتريس باش نحصلو على البويسونس انيام ديال واحد لا ماتريس. يعني امبوسيبل نرفع لي كوفيسيون اس شي حاجه باش نلقى الاس ديال شي ماتريس. دونك خاصني الا بغيت الاس ديال شي ماتريس دونك راه واحد لا سيري ديال لي برودوي كنبقى نشد بحال ا اس 30 راه هي ا في ا في ا في ا 30 مره، يعني ا اس 20 في ا. دونك من هنا تيبان لك بلي راه صعيب يعني البويسونس ديال الماتريس انك تحسبو، وخصوصا الا كانت شي ماتريس اللي 3 فوا 3 ولا 4 فوا 4 ولا 5 فوا 5. دونك كيولي مرهق. هادي اول حاجه، وثاني حاجه تقدر تغلط فيه، وثالث حاجه كيولي يجيك ممل انك تبقى تحسب فيه. دونك سي بور سا هذا هو لوبجيكتيف ديال الدياغوناليزاسيون. دونك لا دياغوناليزاسيون ديال ماتريس غادا تمكننا من اننا نلقاو واحد لا فورم، يعني نلقاو واحد كي فورم جينيرال، يعني نلقاو واحد الصيغه عامه باش اننا نحسبوا البويسونس، باش اننا نحسبوا الاس ديال شي ماتريس بواحد الطريقه اللي هي سهله. دونك دي مانيير اللي هي فاسيل. دونك الهدف ديال الدياغوناليزاسيون هو اننا كنلقاو واحد لا فورم جينيرال، يعني واحد القاعده عامه او واحد الشكل العام ديال واحد لا ماتريس باش اننا نقدروا نحسبوا الاس ديالها بواحد الطريقه اللي هو سهله. دونك ناخذوا ليكزامبل ديالنا اللي هو هاد ا. Donc pour l'exemple précédent, après l'utilisation de la diagonalisation, la forme générale de la matrice A est. Donc انا طبقت diagonalisation. donc هادشي اللي غادي نشرحه لكم في الفيديو الجايين. donc انا من طبقت diagonalisation ها هو الشكل العام اللي وصلت ليه. donc هاد A أس n، A أس n اللي هو ناقص واحد على كل أس n صفر ناقص عامل ناقص واحد على كل أس n زائد جوج أس n على ثلاثة، وهنا جوج أس n. دونك هادشي كيفاش حصلت عليه؟ راه طبقت واحد لي زيتاب وعاد وصلت لهاد لا فورم. دونك هادشي كيف قلت لكم غادي نشرحو في الفيديو الجاي. دونك هاد لا فورم اللي كنا وصلنا ليه قلنا الهدف ديالو هو ان شنو غادي يسهل لينا الحساب ديال البويسونس. دونك اي بويسونس بغيت نحسبو، يعني هنا عندي ا اس ان بغيت مثلا في هاد لوكا حسبت ا اس 4 بغيت ا اس 4 ان باش غادي نعوضو ب4. دونك ا اس 4 غتساوي فيما يبان لي هنا ان نعوضو ب4. دونك تولي عندي ناقص واحد الكل اس 4. عدد سالب الكل اس عدد زوجي راه كيعطيك عدد اللي هو موجب. دونك ناقص واحد الكل اس 4 راه هي واحد. هنا صفر، ها هي صفر. هنا غنعوضو عاوتاني ب4. دونك كتولي عندي ناقص واحد أس 4 اللي هي شحال؟ هي واحد مع الموا اللي كانت قبل تولي هي ناقص واحد. دونك ناقص واحد. دونك هنا جوج أس 4، جوج أس 4 هي شحال؟ هي جوج في جوج في جوج في جوج، يعني جوج في جوج اللي هي 4، و4 في جوج اللي هي 8، و8 في جوج اللي هي 16. دونك 16 ناقص واحد اللي هي 15، 15 على 3 اللي هي 5. وهنا تولي عندي جوج أس 4 وجوج أس 4 اللي هي 16. دونك كذلك حسبنا هاد أ أس 3. دونك جيت إلا بغيت نحسب أ أس 3 فيما يبان لي ان نعوضو ب3. دونك كتولي عندي ناقص واحد
أس عدد اللي هو فردي، غيبقى عندي عدد اللي هو سالب، دونك ناقص واحد الكل أس ثلاثة راه هي ناقص واحد. كذلك هنا تولي عندي ناقص واحد الكل أس ثلاثة، غتبقى هي ناقص واحد مع الناقص اللي برا تولي زائد واحد هنايا، دونك زائد واحد. وهنا جوج أس ثلاثة، جوج أس ثلاثة هي شحال؟ هي جوج في جوج جوج، يعني جوج في ربعة، جوج في جوج اللي هي ربعة، وربعة في جوج اللي هي تمنية، دونك في عندي تمنية. تمنية ناقص تمنية زائد واحد، دونك كتولي عندي تمنية زائد واحد اللي هي تسعود، تسعود على ثلاثة اللي هي ثلاثة، وهنا صفر، ها هو صفر، وهنايا جوج أس ثلاثة اللي هي تمنية. دونك من هنا كتستنتجو بلي راه البويسونس غيولي ساهل أنني نحسبو إلا استعملت الدياغوناليزاسيون باش نوصل لهاد الشكل اللي هو عام. دونك هادي كوم انتروديكسيون جينيرال على شنو هي الدياغوناليزاسيون وشنو الهدف منها. كي خصك تفهموا معايا هنايا هو أن الهدف منه هو أنني كنلقى واحد الشكل اللي غادي يسهل عليا الحساب ديال البويسونس ديال شي ماتريس. دونك فوالا دابا نشوفو لا دياغوناليزاسيون ديال الماتريس اللي هي دياغونال، يعني كيفاش كنديرو الدياغوناليزاسيون لي ماتريس اللي هما دياغونال. دونك نعطيو دي زيكزامبل على لي ماتريس اللي هما دياغونال. دونك هاد لا ماتريس ا راها دياغونال بويسكو هاد القطر، يعني الدياغونال هو هاد القطر فيه دي كوفيسيون، والشي الاخر خصو يكون كله نيل، يعني فيه غير الاصفار. دونك ناخدو اكزامبل اخر. دونك ها هو القطر ديالي فيه دي كوفيسيون، فيه اعداد، و لي تريونغل اللي كاين يعني تريونغولار انفيريور اي على فوا تريونغولار سوبيريور، يعني لا ماتريس دياغونال هي واحد لا ماتريس اللي على فوا تريونغولار سوبيريور اي تريونغولار انفيريور، يعني كيكون لي زاليمون ديال الدياغونال او لي كوفيسيون ديال الدياغونال فيهم اعداد، والشي الاخر كيكون عباره عن اصفار. ناخذ اكزامبل اخر. دونك حتى هو هاد ليليمون ديال الدياغونال فيه اعداد، ما كيهمنيش ليليمون ديال الدياغونال يكون فيه صفر او جوج اصفار، المهم ما يكونوش كلهم صفر، حيت الا كانوا كلهم صفر مع داكشي الاخر كلشي صفر غتولي عندك لا ماتريس نيل. دونك فوالا في هاد لو كا سي اون ماتريس ديال دياغونال، عندي ناقص خمسة صفر ربعة والشي الاخر اصفر. دونك ليليمون ديال الدياغونال فيه اعداد والشي الاخر راه عباره عن اصفار. دونك فوالا نفترضوا بلي قلت لك نحسب ليا ا اس خمسة. دونك اش تقول هي اف خمسة المرات، ولكن هنا فين كتبين ديك القاعده ديال انك ترفع الاس صالحه، حيت في لي ماتريس اللي هما دياغونال الا بغيت نحسب ا اس شي حاجه ماشي كنبقى نشد اف كنبقى ندير لي برودوي ماتريسيال، لا كنشد غير داك الكوفيسيون اللي كاين في الدياغونال ونرفعهم اس داكشي اللي بغيت ا اس خمسة، دونك 4 اس خمسة، وهنا ناقص جوج الكل اس خمسة، دونك غتعطيني هي 1024 وهنا 32. كذلك الا طلبت منك تحسب لي بي اس 10، دونك كذلك بي اس 10 هي شناهي؟ هي هاد لي كوفيسيون اللي كيكونوا في الدياغونال كنرفعهم اس 10، دونك جوج اس 10 وهنايا واحد أس 10 وهنا ناقص 3 على كل أس 10، دونك تعطيني 1024 واحد وهنا 59049. دونك كذلك إلا قلت لك حسب لي سي أس 4، دونك سي أس 4 بويسكو هاد لا ماتريس راها دياغونال، دونك كنجي نطبق القاعدة تاع أنني نيشان نرفع لي كوفيسيون أس داكشي اللي بغيت. دونك أنا بغيت أس 4، دونك ناقص 5 على كل أس 4، صفر أس 4 وهنا 4 أس 4، دونك هي 62 صفر 256. دونك إلا كانت لا ماتريس دياغونال وبغيت نحسب البويسونس ديالها، دونك كنجي نحسب غير نيشان هادشي اللي كيكون في الدياغونال نرفعو لاس داكشي اللي بغيت. اما الا كانت الماتريس ماشي دياغونال، دونك راه لابد خاصني بغيت نحسب ا اس جوج راه هي ا في ا، بغيت نحسب ا اس 3 راه هي ا او كاري في ا، بغيت نحسب ا اس 4 راه هي ديجا ا اس 3 في ا. دونك الا كانت لا ماتريس ماشي دياغونال، اما الا كانت لا ماتريس دياغونال الاس راه كيولي ساهل، ومن هنا كنستنتجو بلي راه toutes les matrices diagonales sont diagonalisables. دونك لا ماتريس اللي هي دياغوناليزابل هي لا ماتريس اللي كتكتب على الشكل ديال ا اس ان، يعني كنلقى ديك لا فورم جينيرال ديالها. دونك اي ماتريس كنلقى لا فورم جينيرال ديالها راه تنقول عليها دياغوناليزابل. واول ماتريس اللي نعرفوها دياغوناليزابل هي لا ماتريس دياغونال. امبورطون اي ماتريس اللي هي دياغونال راها مالها دياغوناليزابل، عقلوا على هادي، اي ماتريس دياغونال راها دياغوناليزابل. وهنا اللي بغيت نعرف ا اس ان بحال دابا في هاد الحاله ا اس ان راه كنستنتج بلي راه ديما هاد لي كوفيسيون اللي كيكونوا عندي في الدياغونال كنرفعهم اس ان. كذلك هاد بي اس ان راه هاد لي كوفيسيون غنرفعهم اس ان، والسي اس ان دونك حتى هي غنرفع هاد لي زاليمون اللي كاينين في الدياغونال اس ان. دونك لا فورم جينيرال ديال البويسونس ديال ماتريس اللي هي دياغونال راه تو سامبلومون هاد لي كوفيسيون اللي تيكونوا في الدياغونال كنرفعهم اس داكشي اللي بغيت. دونك اول ماتريس كنستنتجوها بلي راها دياغوناليزابل هي لا ماتريس دياغونال، راه مهمه هاد المعلومه. دونك فوالا باغ كونطخ ليكزامبل اللي كنا خدينا قبل اللي هو هذا، هاد لا ماتريس ا راها ماشي دياغونال، دونك سي بور سا ماشي شدينا هاد لي كوفيسيون اللي كاينين الوسط رفعناهم الاس لا، راه خاصني نتبع واحد لي زيتاب باش وصلت انا لهادي. هاد لي زيتاب ما شفتهمش معايا، دونك غتشوفوهم في لي فيديو الجايين باش غادي نوصلوا لهاد لا فورم جينيرال ديال شي ماتريس اللي ماشي هي دياغونال. اما بالنسبه لي ماتريس اللي هما دياغونال بحال هاد اللي عطيتكم هنايا لا فورم جينيرال ديالهم ساهل، هو داكشي اللي كيكون في الدياغونال كنرفعو اس ان.
تو سامبلومون باش اي بويسونس بغيت كيكفي انني نديك ان نعوضها بالبويسونس اللي بغيت ا اس مثلا 5، 4 اس 5 ناقص 2 على كل اس 5 غادي نلقاه. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا هاد البتيت انتروداكسيون على شنو هي الدياغوناليزاسيون، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.